هي الحقيقة ديال واحد المخلوق بان مؤخرا في مدينة افران. مدينة افران معروفة بالجماليه ديال الطبيعة ديالها، والناس كيقصدوها كوجهه سياحية سواء في الصيف سواء في البرد. داكشي اللي داروا واحد المجموعة ديال الاصدقاء ومشاو كيتريبيو في مدينة افران. بطبيعة الحال كان عجبهم الحال، كانوا كيستمتعوا بالمناظر الطبيعية، وجا الليل بداو كيسمعوا شي حاجة ماشي حتى الليل، وقالوا راه غير غيكون صوت ديال شي حيوان. وبطبيعة الحال مشاو بقاو كيقلبوا في داك الليل. المفاجاة الكبيرة، لقاو واحد المخلوق كيشبهش الحيوان 100% وما كيشبهش الانسان 100%. نقدروا نقولوا هو نصو حيوان ونصو غالبا غيكون ال Bigfoot، ولكن هذا نادر باش كيبان في الغابات، يعني الناس اللي صوروه فئة قليلة من الناس. انسان بحال داك الشكل ديال الغول، كان عنده الراس تقريبا كيشبه الراس ديال الانسان، وعنده مخالب طويلة وسنانو حادين، كيتمشى.